السؤال: هل يجوز خروج المعلم من المدرسة بأمر مدير قبل انتهاء الدوام؟ المعلم أو المدرس أو الموظف اللي مرتبط بوظيفة مرتبط بعمل، هذا العمل إلى ابتداء وإلى انتهاء. يجب على الموظف أنه يبتدئ الدوام مثلا ب8 ويطلع بالساعة 3 الانتهاء. يجب عليه أنه يداوم طيلة هذا الوقت. إذا ما داوم في بعض هذا الوقت ساعة ساعتين ما داوم، هذا الراتب بأزاء هذه الساعة أو الساعتين ما يستحق الموظف. ليش؟ لأنه غاب ما داوم، ما يستحق هذا الراتب. أحيانا الموظف أو المعلم يطلع بإجازة من المدير. إذا المدير عنده صلاحية يطلعك ساعة ساعتين يطلعك، نعم إذا عنده صلاحية تصير تطلع وتستحق الراتب اللي مقابل هذا الوقت اللي أنت طلعت به. أما إذا المدير ما عنده صلاحية، المدير ما عنده صلاحية وقال لك روح اطلع، ما تستحق الراتب، لأن هذا المدير أو المسؤول ليس له صلاحية. فإذا كان عنده صلاحية يصير تطلع وتستحق الراتب، وإذا كان ما عنده صلاحية ما يصير تطلع وما تستحق الراتب.